ليلي تسأل إلى بسنكي بيتن أليكسن سلام كورات تخاتلتي نشويتي تمسخونكم كمين لكم سلام ديكم أنا سلامي إكسافير مسكن نسخاتكم لا أبسل لهم وسلامكم بزح ترفيه للي لما عندي ما بحدش فيديو بس اللي هو نزل فيديو كتمروه لهم رايكم قار جمرو حدش تنسخون كل ما سبسكرايب داكوركم بيتسابكم مالتي لما عندي بزعبة بيتنا أليكس يمز يزلهم مالتي كم زتروا زلهم بيتي نبيتي مالتي وردت يا مالتي أليكس تزير رخيب كني هو نبيت حيلك بدنا عمك إزقار بكا بيسا بحيل زغون نقرب كيلن سب أيدي ليكن رح أقلي ندابل كاسي كمي كيرفع بقدم سايت زي كونا ويكعني أو كنتي زي كونا تبل نيو على هيوتا بلاشيس أو كنا خوون دليا زيارة سوداد يا بصرو هو صباح نقواسي أو هيوتكا كبزحكا زي تدل نقر نمتاي أو كاليسا وكبزح تدلي جدن أنا مسأليكس كونا لني أو كني 10 دقيقة أو 10 دقيقة زفتر نقر ستايو ጭራሽ ደግሞ أب هيوتاسي كبيت أجم كم تفتر كبيت حدقة كم تفتر يا تناقر زلا مالتي قليل هيوت قليل يكوني نوع حلقة أو حدقة زقت نقر سكت كبر بالغاية لمتى حما أوصاني كتوستني والخاين دي أولستي من قد أخت كفتر لي والخاني يزول بيسا مالتي كم زعانت حما أحساكم تزكى خلوه نابك زافير مقرب ويكعاد صبل صولت مقار دامبر كم ديلكا حما تحسب زي كاب فيديو مالتيو نوع الخط طويل كاسك تحسب لك اختصوع لك مالتيو نيكم تنقر مبدع من دي سحيقا بيتزام مالتيو أبيت بالتعمية تقرم بالتعامي بيتسم مالتيو كل ريك صندوق صويلكم هوا جمد كب علي محنق خب علي أبيت نسبكم أي بالي تقاقي اللخي أستوعلي نابل بغتها ملسي دا أنبار بحالكم زي عسى تجزم مصل أواد حال جينكم أي بحالي مالتي حما أنزو السنسي حما توسن لغا نابل بغتها ملس بس ما أنبل بيتي أو هو تحما نقرس للقى ورستخاتكم تتقوم من ما يتتقوم من ودو منم تقمسي منم صحن كوكو حدا نقر تقاتموا كتحازنوا يهم كتباخيكم مركز أنيوي مسكنيتي منامن قلا كتوليكم قدمكم مهارجين مالت كورز اللي بيت دق فيكم كأنا كم زي عن التجوار سيز يفرام براي دق فن منتاي زي سب حدار سي نمتاي نفسه حدار يبلا مخنياتو الشيء اللي كسنعات عيكون يخليو نمتاي كلي محازا سينا محازا وندل يعطي مثلني أنا مالتيو أفكيراتو برقص أفكيراتو تخويناون مالت كم مالس كم زبلسي تسألني سبقتي زوز أنا قرس يلن كم يجرى نفسه حدار تتأمت ندعي مزحتكم سوات أنا أقوم أتنبوكون يرى نلق أني أخلى أخي سللق أنا أخلانا تهيوت كتربش دلي خيخي كم يجرقنا تهيوت ربش كسخ صبوك تنورت مني بفز مكعز صبوك تنبري تخلي مخنياتو ليس صبوك هيوتنا نورن هلا بس بيت كاوسيدكا سخا صبوك هيوت كتنبر مني مالت زبت زي مسل نجريو زي حساب نجري بيتسم مالتيو زرع خيو تعصر مخانو تفلت تخون قبل لما أنت زرع تصبح كم تعصره زيك تفلت قالوا مالتيو بيتي كده في كايو توصلهم أنا يرد أكيد كعني السوم سبت عمل زفاتين زكاورون تمر يوم وليدهم أولاد وزي حمز الله سلم أنت أخي كاوي يوتهم زي توزي زي ترحقي تيسر لخون كخيلاته بفز معنا كرخوي دلي اختار رخوين دلي بلوك زللا حسيني كرخوا زللا يكل كتر رخوين نسي يدلي ايلاتا مالتيو بيت النزح حساب زي
ክትሰማማዕ ኣይከኣለትን ብርግፅ ኣነ እውን ኣብ ጎኒ ቤቲ ሓፍቲ ልል ኣለኹ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣሌክስ ክረኽበክ ይደሊ ካብ ህይወተይ ይርሓቕለይ በቃ ከይትድውልለይ እውን ብሎክ ዓፅወኪ ኢሉ ኣብ ዓይና ኣብ ቅድሚ ኣብ ገጻይ ተናጊርዋ ቤተሰብ ማለት እዩ ስለምንታይ እዚ ነገራት እዚ ተናጊርዋ ንሃለይ ግን ክትቅበሎ ኣይከኣለትን በቃ ምስ ኣሌክስ ምፍላይ ክቅበሎ ኣይከኣልኩኒ أنا جدا أليكس رخولني نافقة تبكي بيتسب مالت زلمد كخص إن كلام عارخن دي كبير مخانو يتفقك ما يبلين مالتيو أليكس صبنا جرس لزلمدا كيف تر عسدك زل كنادو ولا لزلمدا حزي نا أليكس مفيد الله آمين لخد قبولاي كالت مالتيو جنزي فاتي خديو سالي أخي آمين لخد قبوليو عليكي بيت مالتي كاو هيوتهم كاو قنهم كترحق لك السقي مخنياتو عليكس ناخذ خون سبع يكوني بعل حداريو بك حدار الله هيوت الله أولو مجمّر أول كقربك أي نوركم زي مالتي سب أي طفل طريقة زي يعني تحسب يايلون زي حسب كواني خليو عليكس مالتي بتبونا قرق أريو كواني خل أقطع مسرائيين كم زي تريو زلخم تقلبيتو أيو كان بيتي أرحو زلا مالتيو إن أو زي بيتي أليكس تيزي درخو وتحانق ركب اللخو نفسي حماق أو حماق قصاني كتوا أي تفردني بجاقي أرخبني إلى أن بيتي بتحمي أجراني غتان بقى دارقا موقعي تعرفواني ربيت سمالتيو إذا في بيت سودي بالكنيخي ويتحميم كتخوين خيمان جولت كيدي سبال تحسبي ቤተሰብ ክስ ኣይተዋረደ ግደፍያ ናብለታ ቤት ማለትዩ ንሳግን በፍጽም ሰማይ ቃለትን ኣነ ሓሚመ ወልኩይ ጥዕና ይሙሉ ኣሎ ሰላም ኣለኹ ግን ምስ ኣሌክስ ክተረኽብኒ የደለ በጃኺ ተረድአለይ ክትረድአለይ ትኾን እኺ ካብ ኩሎም እሲ ክትረድአለይ ትኾን እኺ ኢላ ሓሲበየ ንዓኺ ኣረኸብኒ ዝብለክልኹ እያላታ ማለትዩ ቤተሰብ ቤት ድማ ነዚ ነገራት እዚ فسيما خد قبلو أي كالتني عملتيو بيت ما ودي أقف له عند بخيت يعني رفاميلي مالتي بتحمي كبير نجاري بتحمي زباساج نجاري مالتي كم زي حسوتو فقرة تحيزة بيت هو يقول للي زرخوتا زرخ فيديو وريد وعيلي اللي تايمات كبر عليها با بر كاوهيوتم قليل توزعت مسلين يا بيت مالتيو 00 جين أليكس مس بيتي تاريخي ولا مالتي للي مرخوا ممكن تفلت كلا بتعمي تفاسج أن بتعمي تنادي دان تصلي لي أنت يكري وخلوكم مالتي للي بتعمي أتنادى مخنياتو أنا خرخبك أيضا لن رحق إخاوي وتي دابلان دهلو أليكس حزق عني مس بيت ترخب كل ما كبير نجاريو إنها أمتى كم زودا أمتى كم زقص الدم حويرنا هنرينا لما أنت بديك إذا أتمستنيرا مالتيو أبقى صالك سامرا 5 سنين أخوم باي باي